شو جاب؟ شو حبيبي؟ هلا اخوي. شو بتدخن؟ اه بدخن. يا زلمة كم مرة قلت لك ان الدخان مضر للصحة، بموت وبقتل، ولك يا زلمة بدك تخرب صحتك انت يا زلمة، مالك بعدك شاب صغير، بدك تموت؟ شو بدنا نساوي؟ كم مرة قلت لك ان الدخان بيؤدي للموت؟ صح ولا لا؟ صح مزبوط. طب وليش بتدخن؟ بدنا ندخن. ولك ليش بتدخن؟ لا طلع جننيش، طلع شوي بيطلع لي كورونا انا. اسمع انت ونظاراتك هذول. ولا لا تسجرني، قهرني.